عمرك فكرت حظك حلو ولا وحش؟ تعالى احكي لك الحدوته. في بلاد الصين كان في راجل مزارع فلاح عايش في قرية، عايش مع ابنه، وعندهم حصان واحد بس هو مصدر رزقهم الوحيد. وفي يوم من الأيام الحصان جري وهرب. أهل القرية جم للراجل قالوا له يا عيني حظك وحش. قال لهم يمكن حلو يمكن وحش. تاني يوم الحصان رجع معاه حصانين. هللوا أهل القرية وجم للراجل يقولوا له حظك حلو بدل الحصان 3. قال لهم يمكن حلو يمكن وحش. تاني يوم وابن الفلاح ده بيروض الحصان الجديد وقع على ظهره انكسر. ياه، أهل القرية جم كلهم يقولوا له يا حرام ابنك ظهره اتكسر حظك وحش. قال لهم يمكن حلو يمكن وحش. أهل القرية بقى بقوا مستغربين جدا الراجل ده. عدت أيام وأيام وملك البلاد قرر إنه هيخش حرب، وأمر ضباطه إن هم يروحوا يجمعوا كل شباب القرى علشان يدخل بيهم الحرب. وفعلا راحوا لموا كل شباب القرية إلا مين؟ إلا ابن الراجل الفلاح عشان ظهره مكسور. جم أهل القرية يقولوا له يا بختك يا بختك ابنك ما اتاخدش. قال لهم يمكن حلو يمكن وحش. ده هناك في الصين. عندنا بقى بنقول ايه؟ بنقول عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم. ومحدش عارف الخير فين. وتوتة توتة خلصت الحدوتة. يا رب تبقى حلوة ومش منتوتة. اشوفكم المرة الجاية. سلام.